لأول مرة الأذان في برلين، الناس جاي كلها تتطلع. الناس واقفة هون كلها بدك تعيش بحالها. الشرطة قاعدة بتنظم الأمور لأنه الناس انجنت، بس بصراحة الواحد مشتاق لهذا الموضوع بشكل مش طبيعي. فعلا الواحد مشتاق، سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر، الله الله الله، سبحان الله. أشهد أن لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. هذا الجامع أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله تعالى. اللهم صل على سيدنا محمد. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا الله مش معقول. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. وقد